ايوا سنة الحجايه ديال ال retour، لا جديد يذكر ولا قديم يعاد. هادشي راه بزاف. ال qualification رقم 18، ال finale ديال ال Champions، ولكن هاد المرة كانت بنكهه خاصه، حيت الفكرة ديال الفيلم كله بدات قبل الماتش. Madridistas، فين ما كنتو، اليكم الفكرة ديال الفيلم اللي وقعت اليوم. القاعدة الاولى ديال ال Fight Club: عمرك تهضر في داك الشيء اللي غيوقع لداخل. هاد الشيء اللي وقع بالضبط. سدوا الطوا ديال البرنابيو، سدوا les entrées، les sorties، كلشي. داك الشيء اللي غيوقع لداخل حتى شي واحد برا ما غيسيق ليه الخبار. statistiques والقرايه والتكتيك كله غنخليوه حتى الغدا. اليوم غتكون فينا شوية ديال الانسانية وغنحسوا بخوتنا ولو غير شويه. راه ماشي غير الباير اللي وصلاتهم ال crise cardiaque. hard luck الجمهور البارسا قبل الجمهور ديال الباير. نتمناو اليونيسيف تدخل في هذا الشيء، حيت الناس راه باقي تابعه finale contre بروسيا. سمحوا لينا جرجرناكم معنا، هذا الشيء اللي عطى الله.